السلام عليكم. في تتمة التقويم الخامس من كتاب الجيد في الرياضيات السنة السادسة ابتدائي، الصفحة 111 و 112. بالنسبة للتمرين الأول، يصل قطار قادم من الدار البيضاء إلى الرباط على الساعة 21 42 دقيقة 30 ثانية، يعني 9 و42 دقيقة و30 ثانية. أعلنت إدارة محطة القطار أنه سيتأخر مدة 35 دقيقة، وحدد الساعة المتوقعة لوصول هذا القطار. حنا هاديك الساعة اللي كيوصل فيها عادة غنزيدو عليها 35 ديال التأخير ديالو. كيف ما كتلاحظوا في الجواب تحت السؤال، مدة التأخير الحقيقي للقطار هي، اش قالوا لنا في السؤال باء، ما التأخير الحقيقي لهذا القطار إذا علمت أنه وصل فعلا إلى محطة الوصول على الساعة 10 و13 دقيقة اللي هي 22 مساء، يعني 22 كنقسموها على 10 ديال الليل. اش غنديرو حنايا؟ غنديرو 22 و13 دقيقة، هذه الساعة اللي وصل فيها، ناقص 21 ساعة 42 دقيقة و30 ثانية، هذه هي الساعة اللي كان عادة تيوصل فيها، وتعطينا 30 مينوت و 30 سكوند، يعني تأخر نص ساعة ونصف دقيقة اللي هي 30 سكوند. بالنسبة للسؤال الثاني، تسير شاحنة بسرعة 75 كيلومتر في الساعة، ما المسافة التي تقطعها الشاحنة في مدة 35 دقيقة؟ هذا بحال واحد السؤال اللي كان في الرائز ديال الصفحة 110. نفس الطريقة الثلاثية. كيف ما كتلاحظوا راه كلشي مشروع في الجواب. ما المدة اللازمة للشاحنة لقطع مسافة 187 كيلومتر فاصلة 5؟ المسافة نفس الحاجة. الطريقة الثلاثية حنا كنعرفوا أن كل 75 كيلومتر كتقطعها الشاحنة في ساعة اللي هي 60 دقيقة. حنا بغينا نعرفوا 187 كيلومتر فاصلة 5 شحال كتقطع في المدة. الطريقة الثلاثية 187.5 في 60 مقسوم على 75، واش عطينا المدة بالدقائق بالضبط اللي هي 150. وحنا كنعرفوا 150 دقيقة كتساوي 2 سوايع و30 مينوت. كيفاش درنا باش حصلنا عليها؟ قسمناها على 60 واش عطينا 2 في الخارج و30 في الباقي. السؤال الثالث، عدد التلاميذ المسجلين في السنة السادسة ابتدائي بالمدرسة هو 940. إذا علمت أن نسبة الناجحين في آخر السنة بلغت 85%، فما عدد التلاميذ الناجحين؟ 940 هو عدد التلاميذ في المدرسة، يعني شحال كيشكل لنا 100%. حنا هي نجحات غير 85%. كيفاش غنديروا له؟ الطريقة الثلاثية. غتحاولوا ديما ديروا ديك الأسهم، في الفوق كنحطوا اللي كيشكل 100%، والتحت كنحطوا شنو هو المعلوم اللي عندنا والمجهول اللي باغيين نحسبوه. كنديروا الطريقة الثلاثية. 85 في 940 مقسوم على 100 غتعطينا بالضبط 799. إذا هذا هو عدد التلاميذ الناجحين. 4. جو كالكول سيغ مون كايي لي نوفو بري. كنلاحظوا في الجدول، انا حطيت لكم الجدول هنا مجاوب عليه. كاين واحد الثمن في الاول كيقول لك بلي انه مثلا في بيز دو 7.2%، يعني التخفيض ديال 7.2 عفوا في المية. اش غنديرو؟ 35 ناقص. اول حاجه خصنا نعرفوا شحال هو داك 7.2% من داك الثمن اللي هو 35 درهم. نفس الطريقه الثلاثيه. من اللي ديك الطريقه الثلاثيه كيفاش غنحصلوا على ديك 7.2%؟ شحال كتساوي لنا من درهم؟ غنديرو 35 ناقص 35 في 7.5 على 100، وغتعطينا 32.37. نفس الطريقه، ولكن في البارتي الثانيه ديال 56 درهم فاصلة 5، هذا هو الثمن الحالي او القديم. اوغمونطاسيون دو 2% دو 100%. هنايا 2%، يعني كاين هنا كنزيدو، زادو 2% ماشي نقصو. هاد اوغمونطاسيون كيزيدو 2%. مثلا كان تخفيض قبل ورجع الثمن اللي جديد هو مثلا زائد 2%. المهم غتكونوا فهمتوني، يعني تزاد الثمن ماشي تنقص، ماشي تخفيض. يعني بلاصتك ناقص غنديرو زائد، وداك 2% غنحسبوه. كيفاش غنديرو لها؟ 56.5 في 2 على 100. دابا 2%، ملي كنقولو 2% يعني 2 على 100. 56 غنضربوها 56.5 غنضربوها في 2 على 100، غادي تعطينا 57.63. بالنسبة للثالثة ديال 875 درهم، كاين تخفيض ديال 24%، بنفس الطريقة ديال الأولى. Question numéro 5. J'observe le trou fait dans le pavé et je calcule le volume du solide obtenu. هنا طالبين مننا أننا نحسبو المساحة ديال داك اللي عندنا في الوجه الخارجي ديال داك الشكل الكبير مستطيل. حنا ديك متوازي المستطيلات
بغينا نحسبوا الحجم ديالو بلا ما نحسبوا داك المكعب اللي كاين لداخل في داك لداخل في هاد المتوازي المستطيلات. كيفاش غنديرو؟ اول حاجه خصنا نحسبوا الحجم ديال هذاك لو بافي اللي عندنا، داك المتوازي المستطيلات الكبير. شنو هو 20 في 15 في 5، هذا هو الحجم ديالو، كتعطينا 1500 سنتيمتر مكعب. دابا شنو غنديرو؟ غنحسبوا الحجم، خصنا نعرفوا عاوتاني الحجم ديال المكعب الصغير، لو فوليوم دو بتي كوب دون لو كوتي اي 5 سنتيمتر، يعني اللي الضلع ديالو كيساوي 5 سنتيمتر. شنو هو الحجم ديال هذاك المكعب؟ هو 5 في 5 في 5، غتعطينا 125 سنتيمتر مكعب. دابا ملي عرفنا الحجم ديال المتوازي المستطيلات والحجم ديال المكعب، باش يبقى لنا غير الحجم ديال المتوازي المستطيلات نحيد منه، يعني غنقصو منه. كيف ما كتلاحظوا في السطر الاخير هو الجواب الاخراني. دونك لو فوليوم دو سوليد تروي اي دابا باش غنديرو الحجم ديال لو بافي اللي هو 1500 ناقص 125 غتعطينا 1375 سنتيمتر مكعب. بالنسبة للسؤال الموالي، القاعدة ABC للمنشور واحد هي مثلث قائم الزاوية في B. كنلاحظوا القاعدة ديال هذا المنشور مثلث قائم الزاوية، دايرين واحد الزاوية قائمة باللون الوردي، بحيث عطاونا المعطيات واحسب المساحة الجانبية لهذا المنشور. أول حاجة خصنا نحسبوا المساحة ديال القاعدة ديالو، هذا الشيء ديجا عارفينه في الدرس. المساحة ديال القاعدة هي عبارة عن مثلث قائم الزاوية، يعني غنديرو جداء ديال الضلعين اللي كيشكلوا لنا الزاويه قائمه اللي هما AC في BC، وغنقسموهم على جوج، غادي تعطينا 2.22 سنتيمتر مربع. علاش كنبداو بهاد المساحه؟ علاش؟ حيت الحجم ديال المنشور هو جداء ديال المساحه ديال القاعده اللي هي عندنا دابا مثلث في الارتفاع. الارتفاع عندنا في هذه الحاله اللي هو AD كيساوي 7 سنتيمتر، يعني 2.22 في 7 هي 15.54 سنتيمتر مكعب. السؤال الموالي اللي هو السؤال 8، أسطوانة قائمة قياس شعاع قاعدتها 2 سنتيمتر وقياس ارتفاعها 8 سنتيمتر. أول حاجة نحسبوا المساحة الجانبية. درت لكم واحد في الجناب ألف. المساحة الجانبية شنو هي ديال الأسطوانة؟ هي محيط القاعدة في الارتفاع. حنا عندنا محيط القاعدة ديال الأسطوانة عبارة عن قرص، يعني قلنا المحيط ديال القرص شنو هو 2 في 3.14 في الشعاع اللي هو عندنا حتى هو 2، غتعطينا 12.56 سنتيمتر. المساحة الجانبية شنو هي محيط القاعدة في الارتفاع. دابا جبنا محيط القاعدة غنضربو في الارتفاع اللي هو 8، غيعطينا هادشي 100.48 سنتيمتر مربع. بالنسبة للسؤال ب، احسب مساحة قاعدتها. المساحة ديال القاعدة يعني غنحسبو مساحة القرص، ومساحة القرص هي 3.14 في الشعاع هي 12.56 سنتيمتر مربع. بالنسبة للسؤال 9، رقم 9، ولاحظ المعطيات الخاصة بالشكل وأنقله ثم احسب مسافة AC. حنا شنو عندنا هنايا؟ واحد المستطيل ABCD، وعندنا كنلاحظوا أن ديك المسافة DB قد المسافة BE. علاش دايرين واحد الشرطة باللون الأزرق إلا لاحظتو مزيان عندكم في الكتاب؟ أول حاجة شنو عندنا المعطى اللي عندنا هو أن DE كيساوي 10 سنتيمتر، وداك DE شنو هو؟ DE عبارة عن واحد القطاع المنتصف ديالها هو B، يعني DB هي BE. هذه هي الأولى مفاهمين عليها. أول حاجة عندنا. تاني حاجة شنو هي أن عندنا مستطيل، يعني القطرين ديالو شحال كيساوي؟ هما متقايسان، ولدينا BD و AC قطران مستطيل، إذن هما متقايسان. يعني هادشي شنو غنستنتجو منه؟ أن AC كتساوي DB، هادشي شنو كيساوي DE مقسوم على جوج، يعني 10 مقسوم على جوج هي 5 سنتيمتر. بالنسبة للسؤال رقم 10، يقضي الأسد نصف يومه في النوم، أما ما تبقى من وقته فيقضيه بين الصيد واللعب. وحدد النشاط الذي يرمز له كل لون في القطاع الدائري. أول حاجة احنا عرفنا أن النوم شاد النص ديال النهار ديال الأسد، يعني النص هو اللون الأزرق، شاد لينا النص ديال الدائرة. بالنسبة قالك للصيد واللعب، انه داكشي كيقضي في الصيد واللعب، يعني الصيد واللعب غيكونوا متقايسان. ممكن تاخدوا ان الاخضر يكون هو ديال اللعب والبنفسجي ديال الصيد، ممكن العكس، صحاح بجوج كلتا الحالتين. باء أمثل البيانات القطاع الدائري بمخطط بالقضبان. اول حاجه حنا خصنا نعرفوا المعلومات اللي عندنا، غادي نرسم لكم على شكل جدول في الجنب، وعاد مثلنا المخطط كيف ما كتلاحظوا في الصوره. بالنسبة للسؤال 11 اللي هو السؤال الأخير في الصفحة هذه،
Le tableau ci-dessus donne la répartition des élèves de la classe de 16e année selon deux critères: le régime à la cantine et leur sexe. يعني هنا عطينا واحد الجدول كيبين لينا العدد ديال التلاميذ في واحد القسم على حسب واش مذكر او لا مؤنث، يعني واش في ولا غارسون، وكيعطيونا الطوطال ديالهم. بالنسبه للسؤال او لا الكيسيون اللي هي السؤال الاول في التمرين هذا: j'interprète le nombre 12 écrit dans la case colorée. يعني غنذكروا فين بان هذا الرقم 12 بان لينا في الكولون ديال في، يعني le nombre 12 et le nombre de filles demi pensionnaires. الا لاحظتوا في الجدول كنلقاو 12 كاينين في في، وفي اين كولون من الفوقانيين في دومي بونسيونير، يعني غير غنحددوا البلاصه ديالها من خلال الجدول. بالنسبه للسؤال بي اللي هو جو كوبي اي جو كومبليت طابلو بريسيدون، هاد الجواب هذا راه هو نيت داك الطابلو اللي عندنا تما في الصوره كيف ما كتلاحظوا، راه بنجاوب عليه تما، يعني غير غتملؤوا الفراغات اللي عندكم نتوما في الكتاب. ونمروا للسؤال الاول في الصفحه الثانيه اللي عندنا، السؤال اللي هو السؤال 12: اشطب المده الزمنيه الخطا توجه تلميذة الى المدرسه على الساعه 47 دقيقه فوصلها على الساعه مع 8:30 ثانيه. المده الزمنيه اللي استغرق هاد التلميذ هذا شنو هي؟ المدة الزمنية التي استغرقها التلميذ للوصول هي الفرق بين داك التوقيتين أو داك المدتين، يعني بين 8:30 ثانية و 47 دقيقة. راهي كيف ما كتلاحظوا راه كلشي مبين في الصورة الجواب، غير عملية الناقص علاش درت لكم داك السهم ورديناها 97 دقيقة و 30 ثانية. عارفين ان في العمليه ديال الناقص ملي كيكون مثلا المينوت اللي الفوق صار من داك المينوت اللي لتحت كنتسلف واحد الساعه ولا كنتسلفوا دقيقه الا كانوا الثواني اللي ناقصين، وهذا غير التقويم راه تكونوا فهمتوا هذاك الطرح. المهم السؤال الموضح في الصوره، اللي ما فهمش شي حاجه يقولها لي في التعليقات وغنجاوبو. فندوزو دابا للسؤال 13: احول كل عدد كسري الى نسبه مئويه. الشرح راه كاين في الاسفل ومال لكم الجدول. مثلا بالنسبه لجوج على 25، انا باش نحول النسبه المئويه وتجيني ساهله خص يكون عندي المقام 100، ديك 25 خصني نردها 100. 25 شنو اول حاجه كنضربها في 25 كتعطيني 100، كنضربها في 4 يعني، ولكن ما جات انني نضرب في المقام في شي عدد وما نضربش في البسط، يعني غنضرب حيتاش غيولي العدد بدلته، باش ما نكونوش بدلنا العدد نضربوا البسط والمقام في العدد 4 وتولي هي 8 على 100، و8 على 100 بالنسبة المئوية راه هي 8%. كذلك بالنسبة ل 13 على 50 نفس الطريقة، 50 فاش كنضربو باش تعطينا 100 في جوج، إذا غنضربو البسط والمقام في 2 غتولي 26 على 100، والنسبة المئوية هي 26%. هذيك 22 و 8 هادوك مصايبين. بالنسبة ل 7 على 10 فاش كنضرب 10 باش تعطيني 100 كنضربها في 10، اذا غنضرب البسط والمقام في 10 غتولي 70 على 100، وراه هي هنايا كاين واحد الخطا نسيت السارو، عفوا. هنا 7 على 10 فاش غنضرب 10 باش تعطيني فاش غنضرب 10 باش تعطيني 100 غنضربها في 10، يعني نضرب البسط والمقام في 10 يعني غتولي 70 على 100، و 70 على 100 راه هي 70%. الصح والخطا هنايا. المهم دابا نمروا للسؤال 14: انسخ ثم انشئ الدائرة سي. سي بريم مماثلة الدائرة سي بالنسبة للمستقيم دي، أقارن شعاعي الدائرتين سي و سي بريم. بالنسبة للتماثل غنديرو التماثل ديال النقطة أو، وغناخدو شي نقطة من الدائرة باش تعطينا الشعاع نديرو لها تاهي التماثل. المهم بالنسبة للشعاعين ديال الدائرة اللي غتكون سي بريم و سي غيكونوا بحال بحال حيتاش المماثلة ديال الدائرة هي واحد الدائرة عندها نفس الشعاع، إذا غيكونوا الشعاعين متقايسين. 15 A B C D معين، اكتب نصا نظاميا يمكنه من رسم مستقيم AC دون الخروج عن الإطار المحدد، وأعلل طريقة إنجاز النص. بالنسبة لهذاك النص اللي غادي نكتبوه راهو كتبتو لينا في الأسفل ديال الصورة. يعني كنشوف أن الفيديو
طوال شوية ولكن معليش. المهم في هذا النشاط A B C D هو معين. نعلم أن قطرين معين متعامدان، هذه معروفة، هذه خاصية عندنا. إذا يكفي أن نرسم المستقيم BD وننشئ المستقيم العمودي على BD والمار بين A، وهذا المستقيم هو المستقيم AC وغيشكلو لنا معين اللي غيكون A B C D. بالنسبة للسؤال الرقم 16 يتعلق الجدول بثلاثة أقراص وكم هما الأهم. عندنا مرة كيعطيونا قياس الشعاع، مرة المحيط، مرة المساحة. هو درت لكم واحد السهم، هذاك هو الجدول مملوء. نتفاهموا على واحد الحاجة باش ندوزو هاد السؤال هذا. المحيط ديال القرص، شنو هو المحيط ديال القرص؟ هو جوج في الشعاع في بي اللي كتساوي 3.15. مزيان. شنو هي المساحة؟ هي ديك بي اللي كتساوي 3.14 في الشعاع. غير هاد القواعد هادو الا شديتوهم مزيان غتعرفوا تجاوبوا على الجدول ريوسكو. بالنسبة للسؤال 17 في هاد الفقرة هادي الاخيرة في هاد الصفحة 17، احسب محيط ومساحته من الشكلين A و B. عندنا ربع قرص وعندنا نصف قرص. الشرح كامل مكتوب لتحت، انا غنشرح لكم غير بالدارجه ديالها باش تفهموا. عندنا واحد القرص عطينا القطر ديالو، ندويو على النصف دابا، ندويو على اللون الاخضر. عطينا قرص، عطينا القطر ديالو، وحنا بغينا نحسبو غير النصف، بغينا نحسبو المحيط والمساحه غير النصف. غنكتفيو اننا نحسبو. دابا هو عطينا القطر ديالو، يعني حنا اصلا قادرين نحسبو المحيط والمساحه ديال القرص كامل. ملي غنحسب المحيط ديال القرص كامل غنقسم على جوج باش يعطينا النص. كذلك بالنسبه للمساحه، وهادشي هذا مكتوب مفصل في هذاك الجواب اللي عطيكم تمايا. بالنسبة للربع القرص كذلك نفس الحاجة، هما عاطينا الشعاع، نكتفيو حنا بالشعاع، حيت بالنسبة للمحيط قلنا كيساوي جوج في الشعاع في بي، يعني جوج في 5.2 في 3.14. وهادشي علاش غنقسمو ملي يخرج ليا على 4 حيت بغينا غير الربع. في المساحة اش كتساوي المساحة ديال القرص؟ كتساوي الشعاع في 3.14، إذا 5.2 في 5.2 في 3.14. وهادشي اللي غيخرج لينا علاش غنقسمو غنقسمو على 4 باش يعطيني غير الربع ديال القرص. وهذا ما كاين في هاد الصفحتين 111 و 112 من التقويم رقم 5. بقى واحد الفقرة ديال الأسئلة في آخر هاد الصفحة 112. ما بغيتش نزيدها حيت الأسئلة هادوك طوال شوية في الجواب ديالهم. المهم إلا احتاجيتو أي سؤال منهم غير قولوها لي في التعليقات وغادي نجاوبكم. ونتمنى تكونوا استفدتوا من لا فيديو، والسلام عليكم.